كل حال نرجع للمؤتمر الصحفي وكلام محترم جدا اتقال امبارح، وخلينا نروح تحديدا لكلمه كابتن سيد عبد الحفيظ اللي كان ليه اكتر برضو من نقطه وهو كمان بيعرف يعني كولر امبارح. خلينا نتابع ونرجع نكمل. يعني في البدايه طبعا بشكركم جميعا على الحضور، فرصه كويسه ان احنا بنلتقي من حين لاخر خصوصا لما يكون في مناسبات. لكن قبل ما نبدا في تقديم كوتش، فخلينا نقول شكر واجب للجهاز الفني السابق، الكل اشتغل والكل اجتهد، لكن في النهاية يعني في قرارات بياخدها مجلس إدارة النادي الأهلي أو لجنة التخطيط والمشرف العام على الكورة، ملهاش علاقة أبدا بالأشخاص وملهاش علاقة أبدا بالأفراد، بيبقى لها علاقة دايما بمصلحة النادي. فشكر واجب للجهاز الفني السابق على كل اللي قدمه معانا. ممكن تكون الرحلة كانت قصيرة، لكن في النهاية الناس اجتهدت واشتغلت، وفي النهاية بنشكرهم. يعني يمكن في الاختيار زي ما كانت في المقدمة واتقالت من خلال سيرة ذاتية اتعرضت على مجلس إدارة النادي الأهلي ولجنة التخطيط مشرف عام على الكورة، سيرة ذاتية كتير جدا، فكان أنسبها وأفضلها في الوقت الحالي والمرحلة اللي احنا فيها. الشغل في النادي الأهلي هو بيبقى شغل سهل صعب وصعب سهل الاثنين في بعض على حسب طريقة تفكيرك وطريقة تعاملك مع النادي ومراحله، فكان الاختيار الأنسب من خلال مجلس إدارة النادي الأهلي ولجنة التخطيط هو مدير فني كولر. إن شاء الله الرحمن يكون موفق معنا بإذن الله. أهلا بك في بيتك، يعني كل المساندة وكل المؤازرة ليك، مش هتحس أبدا بأي غربة أو هتحس بأي فرق أبدا. النادي الأهلي هو نادي أوروبي في قارة أفريقيا من خلال السيستم أو النظام اللي بيتبعه. يعني تحدي جديد، مشوار جديد، بداية جديدة، لكن الكل هيبقى عنده هدف واحد، الكل عنده طريق واحد، ملهاش علاقة أبدا بطريقة فكر شخص أو اثنين أو ثلاثة، هي طريقة فكر منظومة كاملة. يعني إن شاء الله بإذن الله نكون موفقين، إن شاء الله هتنجح معانا بإذن الله، إن شاء الله الرحمن وننجح معاك. حقق من خلال السيرة الذاتية اللي تعرضت على مجلس إدارة ولجنة التخطيط كان الأنسب أو الاختيار أو النقاط أو الأهداف اللي حاولنا نحققها في الشخص الاختيار، يعني كان راجل يبقى عنده خبرات كبيرة، عنده بطولات. يعني فكرة إن أنت تتمرن في النادي الأهلي أو تشتغل في النادي الأهلي هي فكرة مش سهلة خالص إطلاقا. يعني ممكن السيستم يساعدك والنظام يساعدك، لكن في النهاية شخصيتك هي الأهم. يعني ده متوفر في الراجل من خلال يمكن لقاءات صغيرة، لكن إن شاء الله بإذن الله يبقى التوفيق حليفه والتوفيق يكون معنا ومعه بإذن الله. أنا طبعا هو هيقدم جهازه، لكن دي كانت المقدمة عرضنا فيها واستعرضنا فيها كيفية الاختيار، وبكرر شكري للجهاز السابق، وإن شاء الرحمن بالتوفيق في بداية مرحلة جديدة وتحدي جديد وموسم ممكن يبقى صعب جدا، لكن في النهاية إن شاء الرحمن كل العقليات اللي موجودة وكل الناس اللي بتشتغل عندها من طريقة الفكر أو طريقة التعامل إنها بإذن الله ننجح وننجح بشكل كويس إن شاء الله. طيب خلينا بقى نتعرف على اللي كولر شخصيا قاله في هذا المؤتمر الصحفي، وناس كتير الحقيقة كانت بتتساءل عن يا ترى هو في إيه في دماغه فيما يتعلق بمسألة خطة إعداد الفريق للمرحلة اللي جاية إن شاء الله. تعالوا نسمع الإجابة منه هو شخصيا، تابعوا معنا. ich freue mich dass wir hier sein dürfen. أنا مبسوط جدا إن أنا موجود معاكم هنا. Und dass wir das erleben dürfen auch ja, mit dieser Tradition in diesem Verein. إن إحنا نقدر نعيش العيشة اللي موجودة للناس كلها موجودة هنا. Und wir sind natürlich auch sehr stolz, dass die Verantwortlichen uns als Team ausgesucht haben. وفخورين جدا بالتيم اللي معانا والإدارة اللي ورا ظهرنا. Und ich möchte aber auch sagen, dass wir jetzt am Anfang sind und schon viele Lorbeeren bekommen haben, aber noch nichts geleistet haben. احنا انا بعترف ان احنا لسه في الاول وبناخد شكر كتير، بس احنا لسه ما ابتديناش. Und für uns wird wichtig sein, dass wir gut und intensiv mit den guten Spielern, die wir haben, arbeiten, um natürlich das Beste für Al-Ahli rauszuholen. بالنسبة لنا أهم حاجة إن إحنا نشتغل مع اللعيبة
ونطور منهم علشان نطلع احسن حاجه ممكنه للنادي الاهلي. Und das Beste heißt immer zu siegen, wird nicht immer möglich sein, aber Titel zu holen, das ist das, was wir schon selber auch oder ich mit meinem Team erlebt habe. Ich weiß, wie das ist und das ist das, was wir anstreben werden. احسن حاجه طبعا هي الفوز وده اللي هنحاول نشتغل عليه وهو ده اللي مع التيم بتاعه هيقدر يوصل للفوز اللي احنا عايزينه. Was ich jetzt auch in den Diskussionen, Vertragsdiskussionen erleben durfte, ist eine sehr professionelle Geschäftsleitung. في المناقشات مع الاداره وساعه توقيع العقود حس ان هو فعلا في اداره بروفيشنال شغاله ورا النادي الاهلي. Da möchte ich mich natürlich beim Präsidenten, beim Captain Khatib und all den zuständigen Personen herzlich bedanken. وبيشكر طبعا اولا رئيس النادي الاهلي الكابتن محمود الخطيب وكل الموجودين والمشاهدين والحاضرين حاليا دلوقتي. Und ich denke auch, es wird in diesem Club viel von Familie gesprochen. Und wir dürfen das jetzt in diesen zwei Tagen schon sehr gut erleben. ودايما بيتكلموا عن موضوع ان الاهلي عيله وهو ده في اليومين اللي فاتوا فعلا حس ان هو ينتمي الى هذه العيله. Und ich glaube auch, dass das wichtig ist, dass wir zusammen mit diesen Fans, mit diesen Personen, mit unserer Arbeit auf dem Platz dazu beitragen werden, dass wir erfolgreich sein können. هو يأمل ان هو مع مساندة الجمهور والفانز والتيم ان هو يوصل للمراحل اللي هو عايز يوصل لها. Und ich freue mich, dass es gestern schon losgegangen ist, aber dass es weitergeht und wir arbeiten können auf dem Platz, weil das ist das Wichtigste. هو مبسوط انه ابتدى انه امبارح اول يوم تمرين وعايز يكمل على نفس المنهج وي Ja, ich möchte natürlich anfangen bei meinem Assistenten Harald Kemperle. Vielleicht schon aufstehen oder nicht? Mr. Harald Kemperle. Ist der Co-Trainer, Assistant Coach, ja. Assistant Coach. Dann Yasin Mikari. Yasin Mikari. Video Analyst. Video Analyst. Der Name Sammy ist bekannt natürlich hier. Captain Sammy. Im Verein. Yeah. Und Michele, der Tormann-Trainer. Und Michele, مدرب ال den man auch schon kennt im Verein, ja, schon lange hier. Ist. معروف. Und dann ist noch unser Athletiktrainer, der ist jetzt im Moment nicht hier, weil die Mannschaft Fitnesstests macht und er ist da mit dabei. ومدرب اللياقة البدنية تيتسيان. تيتسيان, ja. تيتسيان دلوقتي حاضر مع الفريق علشان يعمل القياسات والفحص الطبي والحاجات زي كده. Und ich freue mich, dass Captain Khatib auch noch eingetroffen ist. ومبسوط جدا ان كابتن خطيب حاضر معانا حاليا.